Imam Ganda wala ko mo ni ka Qur'an idina ko yudo ta ya ron kai ma ko to takiru rabbakum non kai ron kai ko ni ne ko mo ya ne ne inna kana tafara ko mo ya ron ni ya mo ida ta mo ndo ni mo ida ni we ma ba wa ne suba fe hona ne يرسل السماء عليكم مغرارا بتوع الاستكبار نانني لو بريدي شيء يفايونني شيء يفايونني ورا أباك أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله كان لي من قال لتمرين أن نقول كان لك أستغفر الله أستغفر الله يوم الصلاة وتكا نوزولي يتاورني لا يوني نكتا يمجدكم بأموال لا يوني نكتا نغير جيجي يتاورني وبريء لا يوني نكتا نغير نوني كوموجيني ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا لا نكتنا راوني أمي لا رمي وحيوني كلوا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله آمين آمين جنبت الرجال جنبت الأعزاء جنبت الأعزاء علينا جميعا أن نتمسك بسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلينا جميعا أن ننكر على من زعم أن هناك طريق آخر لنيل ما نحن هنا له اليوم لأن هناك من يظن أن الكفرة والفجرة لهم طريق يقومون به حتى ينزل الفجر ويظنون لعل إن كانوا ظانين اليوم ولكن في الماضي منهم من كان يظن أن أصناما إما صنم هيمة وإما صنم إجاهد وإما صنم آخر ينزل الغيث هذا باطل وهذا يعني وهب وبطلان أنيك يقول لك تصدق والله والله ثم بالله الذي لا إله إلا هو أجعلك طبعا وإنت جريه ومريه أما الرجال هو يتبع ممامي تاني أنا نوم قرطة أنا نوم مي ومثل يتنى نفهم مي بقرطة تريد إذا أنا وفقوا مريض إلى دي إنما كنا إرجعنا ذلك أرينا أريد أكادنا بنايا أنا أريد والله أعتقد والله تالله ثم بالله الذي لا إله إلا هو أطرقا من المطر لا يقدر عليه أحد إلا الله سبحانه وتعالى أصدت برأيكم عن الجسد أنا من نفتتانك والجسد إيه أمري وما أبيني نوالي لنا أنا كريم يا ما أفضل كذا للشعب أفضل ظهور يجو مريهي إنه أنا كنت أريد أن يوم مريد الإسلام ويوم مريد إلى هذه الناس ومريد السوري هذا السيارة يا الله مريد السوري إنه مريد السوري ويقول لك مريد السوري
na tuwo ko ra na sunno ro ja wala ne wa da yuna e wala tan boya sisa mu ko ran da wala ye ne ta ila mani kaka ya nina sibiti bi jawo na ni na ko le ma this one ena kumene ene ni yo kata ro dikere ro le yo dik ku dawo ni na sa kono ye ko lo na e ho ko ri ora la o do mo do so e mo ta na do mo da na le so fa ko mo ri ni o mo do do ai omuri abayi omuri ejiri omuri oturi ebayi ni omuri obiri ni omuri asoma iri ayi ni amen amen soma amen ẹ̀rọ ní ẹ̀rọ ní Islam wá kalau nak ada foto soal berbagai wanita kata dulu kalau memang harus masalah kain apa orang bersama ada soal dari kain wanita kata ini nanti masalah sama orang kalau orang tua mama kata mana apa ini apa dari kursi minat umur awal ini amin ثم amin dah tadi ini yang saya ini kayak original itu lah komen Allah komen ini kalau yang dilakukan walau apa nak ada lah walau apa nak kalau yang dilakukan nyawa umur awal amin ثم amin omori mama aisha besa na efai ani do omori yari na adamai bi ani ko kawai ori na sisi yata ama kainka ya ibn adam inna laka alayya rizqu wa li alayka tariqatu فإن خالفتني في فريضتي لم أخالفك في رزقك كما جاء في الحديث القدسي أمر يقول وجدني آدم أني أبابو أنا بني فراو وطلوه كان ذا إمام القريب داني إذا يضمني فراو يرسو ونمري رسو أنا وصل المكاوة إنه يسيزيو ويسيزيو أولا يام وعلى جديني ini ababami ina kana wata me kamle ono mori ono ba junye ini je aro pa sewayo omuri awa na bari amata na ya kana sidra kana anya ta ya sidra sidra da ko omuri do mo do ya ijo mori ene mo do omuri ko konyara amenga sana wa ha omuri do mo se pare ima ipɔsɔ ni yan kaya manu wa ko ina na majin dia manu yo bori dia jore kona dia ro ya kana ko ba ya yi ima ipoya ama ba da mo ai de ni kai ina de mire ya dia ba o go ikwete omuri na wo de tejina Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila وارزقنا اجتنابه اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فسلط عليه بانتقامك جبار السماوات والأرض يا من له كل العزة ويا من له كل الجبروت وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يا رب يا من له خير المكر ارزق يا من أراد أن يحير عليه وحول المكر من أراد أن ينصرف عليه واصرف لنا ما أراد أن يحضرنا عليه واجعل سوء من أراد
ولا يهلك النفس السيئة إلا بأهل، وكذلك أخذ ربك إذا أخذ وهي ظالمة إلا أحضار المسلمين. اللهم ارحمنا طريقة كلمة واحدة ولا تؤثرنا فأنت ولينا معاذ. اللهم ارحمنا فيما تولي من قبل إنك على كل شيء قدير. اللهم ارحمنا قبل الموت توبة وإلى الموت شهادة وبعد الموت جنة وعافية وهذه أمور كثيرة برحمتك يا رب العالمين. إلى هذا المحمد والمتسم لكل ما وقع في قلوب الخيرات والشرور وفي حبك الحمد والأمر للأمور وبيدك وعلى سيادتك تصاريف الاحتلال والخبر المحصور وأنت أعلم بأسمنا وربنا ولا أعلم ولا قوتنا أنت لا قلنا لما يكون من الشرور ومن شرورنا يجمع من الوقوع في الخيرات أولا رجال ما قولنا في ذلك الأمور وقد وقفت بهذه وارتجل جمالك ووقفت على أعدادك نصر في كلمتك في كل ما يحل من الشرور ولا يزلنا من الهلاك مما يزل به تأكل الظهور مما لا قوة إلا لا قوة ولا قوة إلا لا فضلك فضلا ووجهك وأنت العفو الكريم والكريم الرحيم الذي يصرف بك مستقبل إلا أردته ولا توجه إلى الجنة يميتك ليفقدته ولا نجاة قليل من عمل بلائه إلا أعطيك وهبته وهذا المقام المستجيب والمنصر إليك فرحا وقرب جمالك وكل أول ناصر وبركة لكل ما يحصل من البصر والأعداء ولا تجد بين جنوده حاجبة لما ينزل إليك من قلب حاجبة لما ينزل من قلب ولا نجاة لما تسمى من قلب وآمن في جميع ذنوبنا بأصلك وغفرانك وفي جميع ذنوبنا وآخرتنا برحمتك وإحسانك فإنا لك راجعون وعلى كلامك ولموالك سائلون ولكمال عزك وجلالك متضرعون فلا تجعل حظنا منك الخيبة والهرمان ولا تجعل بفضلك الضر والخذلان فإنك أكرم من وصل بالسائلون وأعطى من وصل وصل السائلون وأعطى من كل من صدق الصالحون فإنها لك المن والعظم والجلال الأكرم وأنت أعظم كرما وأعلى مجدا لمن يتبع بك مستدرك وسلطان غيره أو يستغفر أعلى لك متكبرا إليك ويكون حظ منك الهرمان. لا إله إلا أنت يا عليم يا عظيم يا مجيد يا كريم يا واسع الجود يا بر يا رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين انك لما تشاء قدير وبالاجابه الجدير نعم المولى من النصير. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا مقاما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين مؤمنين ذات كون صحه وعافيه وقوه جسم وقدره بدن وسلامه اعضاء وسعه رزق وزياده علم وايمان ونعمه الصالحين اصحاب الملاعين وتبارك كلامنا بقول لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا مجيب يا الله يا مجيب يا واسع يا مجيد يا الله يا واجد يا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا قادر يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله يا متعالي يا الله
منتقم يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا رؤوف يا الله الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار صبور يا الله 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 يا الله
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله. يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله. يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله. يا نعم المولى ويا نعم النصير يا الله. سبحانك لا نحصي